سماء 5 دقائق. إلستريوس. لماذا هذه المرحلة الثالثة من الحياة التي تؤدي إلى الفردوس تسمى الجنة الثالثة، أي بعبارة أخرى المطهر الثالث؟ في الواقع، هذا ببساطة لأن القديس بولس يسميه هكذا. لذا أولاً وقبل كل شيء يجب أن نتذكر ما هي السماوات الأخرى. السماء الأرضية، السماء المادية، هي التي نحن فيها حالياً. إنه مطهر، نتعلم أشياء هناك ويختبئ الله، نحن في جسد مادي. السماء الثانية هي الممر الذي يسمى الموت بين هذا العالم والآخر. لم يعد الجسد المادي يعطي بالفعل أي علامة للحياة، وهو في هذه السماء، سماء نفسية إذا جاز التعبير، مع مدة داخلية يصفها البابا بنديكتوس 16 في سبيسل 47 كمكان لا يقاس بالزمن المادي ولكن بل في الزمان الداخلي. وهناك في تلك السماء يظهر المسيح في مجده، وهذا ما يسمى بالسماء الثالثة، المطهر الثالث. يظهر البابا بنديكتوس 16 في سبيسل أن هذه الرؤية للمسيح هي حقا مرحلة تطهير، لأن الإنسان يكتشف خطيئته فجأة. لذلك جاء اسم السماء الثالثة من القديس بولس عندما غادر إلى دمشق من أجل اضطهاد المسيحيين، هذه الطائفة اليهودية الجديدة التي اعتبر أنها ستدمر تماما من جذورها. وفجأة ظهر له نور عظيم في طريق دمشق، فسقط عن الحصان وسمع صوتا يقول له: شاول شاول، هذا اسمه القديم، لماذا تضطهدونني؟ ثم أجاب: ولكن من أنت يا رب الذي أضطهده؟ أجاب الصوت: أنا يسوع الذي تضطهده. وفي فقرة أخرى موجودة في الرسالة الثانية إلى أهل كورنثوس الفصل 12، قال القديس بولس في وقت ما، عندما اتهم بأنه عبث قليلا، ويروي هذا الحدث جيدا ويكاد يتفاخر به بقوله: أنا أعرف رجلا في المسيح يتحدث عنه من قبل 14 عاما كان في جسده. لا أعرف. هل كان خارج جسده؟ لا أعرف. الله لا أعلم. تم القبض على ذلك الرجل حتى السماء الثالثة، وهذا الرجل كان بدون جسده. هل كان بجسده؟ لا أعلم. الله أعلم. أعلم أنه قد وقع في الجنة وسمع كلمات لا توصف لا يجوز للرجل لتكرار. في الواقع، رأى بأم عينيه المسيح يظهر له، المسيح الممجد، كما ظهر لبطرس ويعقوب ويوحنا يوم تجليه. ورؤيته، ورأى جسده المجيد، ورأى روحه من خلاله في نفس الوقت، دخل الجنة، الفردوس الذي يسميه السماء الثالثة. في الواقع، التأثير الأول لهذه السماء هو إظهار عظمة الله. هذه السماء التي هي قلب يسوع المسيح، المليء بالحقيقة والمحبة والتواضع. لكنه يدعى أيضا في اللاهوت بالعذاب الثالث، لأن له تأثيرا جانبيا. عند رؤية المسيح، كما يقول البابا بنديكتوس 16، نرى روحه وقذارته. وأضاف كوري دارس: ليموت من أجلي. كثيرا ما يكتشف المرء أشياء فظيعة في نفسه. هذا الاضطراب قوي لدرجة أنه في لحظة يمكن أن نتوب عن خطايانا ولا نتطهر منها. لذا يجب ملاحظة ما قيل في تقليد أيدي علماء اللاهوت القدماء، آباء الكنيسة، أن الإسلام تولى زمام الأمور. هناك 7 سماوات، 7 مراحل. السابعة هي الجنة الأبدية، السماء السابعة. يمكننا أن نرى بوضوح ماذا يعني ذلك. إنها نعمة أبدية، نرى الله وجها لوجه في جوهره الأبدي، ولا نتركه أبدا. إذن، هناك 3 مطهرات أخرى وصفتها القديسة كاثرين من جنوة، وهي بالأحرى مراحل داخلية، لأن الشخص الذي اختار المسيح في هذه السماء الثالثة من كل قلبه، يتفاعل أحيانا برغبته في تطهير نفسه من خطاياه. إنها متأكدة من أنها ستخلص منذ أن اختارت المسيح، وبالتالي فهي تمر ب3 لحظات: لحظة من الفرح الشديد، رغم أنها انفصلت عنه لفترة طواعية لدرجة أنها تحبه، وأنها تريد التطهير، فهي تعرف أنها تم حفظه. ثم لحظة ثانية حتمية من الإحباط الرهيب، لأن الوقت الداخلي يمر، يبدو أنه لنهائي ولا يمكنها تغيير أي شيء بداخلها، إنه يأس. وأخيرا لأننا اعتدنا على كل شيء، لأن تأثير اليأس يفقر القلوب، وقت سلام صبور ينتظر المسيح ليأتي ويأخذنا.
إنه المطهر السادس، محكمة الجنة. لقد أصبحت النفس فقيرة جدا هناك، وبالتالي بعد أن عانت كثيرا تم محو كل ديونها، لذلك يأتي المسيح ليطلبها، وهذه المرة لم يعد يظهر إنسانيتها المقدسة كما في السماء الثالثة، ولكن لإظهار ألوهيتها بشكل مباشر وبدون وسيط. إنها الجنة السابعة.